Hi guys، كيفكم؟ اليوم رجعنا لكم بقناة العب حلمك. اليوم يا جماعة نعمل لكم سلسلة الفتيات المراهقين، ويلا بينا. Yep. ولا تنسوا تحطوا like و share و subscribe، أهم حاجة. يلا، يلا خلينا نبلش. City lights, city lights, 도시의 불빛 아래서 dance all night. Oh yeah, right, we're living life, we're living life. City lights, city lights, 끝없이 올라가 tonight. هذا كله آخ تعبت. شبههم بناتي يا دكتور؟ بناتك للأسف تعبوا كتير، لازم يبقوا بالمستشفى أسبوع. أسبوع شو؟ البيت لسه ما نظف. لا لا، لازم يبقوا أسبوع. رح اكتب لهم على خروج يا دكتور. لا لا لا، ما أقدر. طيب وين شنطتي؟ تعال لهون. شو عندك بالسلطة؟ عندك بوابة زمنية؟ رح تكتب لهم على خروج ولا شو؟ لا لا لا، تعال لهون. طيب طيب طيب، رح اكتب لهم. طيب طيب طيب. هف، دكاترة ما بتفهم شي. أخيرا وصلت يا الله. قوموا لشوف. تعبت تعبت. قوموا فزوا، لسه البيت ما نظف. امي امي، هقول لك شيء، هقول لك شيء. روحي. Okay، العصا العصا، امسح. ارجعي للجراج. امسح الارض، هات العصا يما، هات العصا، امسح الارض. Okay okay، نروح للاخرى. استغفر الله، بنات ما بيفهموا اشي في التنظيف، دلوعات. جهزنا يا ماما. ها الحمد لله انكم سرعتوا شوي اليوم. يلا روحوا لمدارسكم، يلا بسرعة. Okay bye ماما. Bye، ان شاء الله ما تعملوا مشاكل. ان شاء الله. إن شاء الله. يا كلب تعالي لهون. نعم. لا ما في شيء، روح لجامعتك، ما تصدقوا ترد. انزلي انت كمان لنجيب لك العصا مجنونة. ايه استغفر الله. It's my happy day, I want to sing it all the day. My best friends are always with me. We sing, we dance, we laugh, we are happy every day. Have fun with us, let's say happy, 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 happy. Happy. يا الله والله اجت الإجازة والبنات لسه ما تفسحوا. ليش ما نروح رحلة البحر؟ والله فكرة، خليني أروح أقول لهم. حنين. نعم. تعالي. شو؟ يلا جهزي حالك، رح نروح للبحر نعمل إجازة شوي هنيك. Okay yes، ما عندنا مسبح. انقلعي من قدام وجهي. ما بدي اتمرمد في البحر. شاهد. نعم ماما. يلا جهزي حالك بنروح البحر. Okay. وقتها نوصل؟ بعد شوي، بعد شوي. قديه؟ بعد عامين. اسكتي بس، رح نعمل حادث بصوتك. ملي ولا اجلسي، والله اختك، كوني زي اختك اللي نامت. نامت هسه طالعة خبرة. بس.